سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي الحبيب تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا معايا هذا الفيديو من البنات غادي نشارك معكم واحد التحلية سهلة وسريعة واقتصادية وباقل تكلفة، كتجي رائعة بنينه بزاف للضياف. صراحة كيجيو واعرين في les pâtisseries، كيبيعوهم ثمن جد مرتفع، وحنا بمقدور ديالنا نديروهم في الدار نفرحوا بهم وليداتنا، وكيجيو حسن من اللي كنشريوهم من برا. روعه البنات، غير جربوهم وردوا عليا. غادي ندوزو للطريقة. غادي ناخذ crème fraîche، اي crème fraîche عندكم. من بعد غادي نزيدو واحد علبة ديال جبن كريمي. الجبن كريمي كيعطينا واحد المذاق رائع ال crème fraîche. من بعد غادي نخلطو مزيان crème fraîche ديالنا حتى تطلع لينا مزيان. ضروري crème fraîche تكون باردة باش تطلع لينا في الساعة. هذا هو القوام ديال الكريمة، خاص تجي كريميه بزاف. من بعد البنات غادي ناخذ madeleine. انا كان عندي ال madeleine، ولا عندكم كيكة باقية لكم كيكة في الدار، ولا مهم اي بسكوي كيجي بها رائع. غادي ناخذ ال madeleine ديالي سرحته في ال moule. من بعد غادي نسقيها بالحليب ولا بالقهوة، انا درت القهوة. من بعد غادي ندير طبقه ديال الكريم، وندير طبقه ديال ال madeleine، وندير طبقه ديال الكريم، ونساوي لها السطح ديالها ونخليها حتى تشد راسها مزيان في فريغو. من بعد غادي نبقى هكا حتى نكمل الكمية ديالي كاملة. ضروري البنات تساوي لهم السطح ديالهم باش من نزينوهم غادي يجي التزيين ديالهم متناسق. هاد التحلية ضروري ما تكون باردة. دابا غادي ندخلهم المجمد ساعة ولا ساعة ونص ال maximum باش نكمل التزيين ديالهم. من بعد البنات خديت من nappage ودرت معاهم واحد النكهة ديال الكراميل، والاخرى درت فيها النكهة ديال البرتقال. نزين بهم الكيكات ديالي. من بعد اي حاجة عندكم، شوكولا او القرقاع او الخوخ ال mangue اللي كاينه البنات، نتوما كل واحدة وكيفاش كتبغي تزين. المهم هذا هو الشكل ديالها، كتجي رائعة البنات، كتجي مشربه البنه بلا ما نقول لكم، خاصكم تجربوها وتردوا عليا الاخبار. كيجيو رائعين البنات، مقدورنا نوجدوهم في الدار بلا ما نشريوهم من برا وثمن مرتفع، مقدورنا نديرهم في الدار وياكلوا العائلة كاملة وباقل تكلفة. يلا البنات ما تنساونيش من ال partage و like والاشتراك في قناتي. تهلاو في روسكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله. الى حيانا الله، بسلامه عليكم ومبروك عواشركم. وما تنساونيش البنات تشجعوني في قناتي. تهلاو في روسكم، بسلامه.